السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ معاكم قناه هام 5 نجوم. ايه رايكم بقى يا جماعه في الحاجه الحلاوه دي؟ كده عاملاها بحلوى بسكوت او تورته بسكوت بطريقه جميله جدا وبسيطه وسهله، تعجبك جدا باذن الله. وبابسط المقادير تقومي تعمليها زي ما شايفين كده، شكلها لذيذ جدا. ممكن تقدميها تحف اي حد هدايا ولا اي حاجه، تقدميها ضيوفك جايين مستعجلين ولا حاجه، ولك على فجاه باقل من ساعه او ساعه ونص بالكتير قوي تبقى عامله احلى تورته البسكوت بطريقه جميله جدا، وتشكيلها بسيط جدا وذوقها اسهل منها ما يمكن، وتعجبك زي ما شايفين شكلها كده يا جماعه عامل ازاي. حاجه كده تبهرك وتعجبك باذن الله. هاتي كده معايا بكون بسكوت معايا وهنشوف مع بعض ان شاء الله عملناها ازاي ومقاديرها وخطواتها واحده واحده، تبهرك ان شاء الله وتعجبك باذن الله. كده قضيها مع بعض ونشوف مع بعض شكلها عامل ازاي. بسم الله الرحمن الرحيم. كده قطعه حلوه قوي وطريه، بصوا ما شاء الله عليها، حسب الحجم بقى اللي انت محتاجيه. حاجه كده من الاخر. بسم الله الرحمن الرحيم. بصوا كده يا جماعه، ايه رايكم؟ جميله جدا وسهله وبسيطه وحاجه كده تشرفك باذن الله. بص شكلها من جوه كده، بصوا حاجه كده تعمليها ان شاء الله تعجبك، ونشوف مقاديرها بسيطه جدا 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 ومش مكلفه، وكلها دولت من بكون بسكوت 2. عملنا الحلاوه والجمال ده بابسط المقادير، تعجبك ان شاء الله. يلا نشوف مع بعض ان شاء الله خطواتها وعملناها ازاي والطريقه بتاعتها ازاي، واقل من ساعتين ان شاء الله يطلع معاكي احلى كيكه بسكوت او تورته بسكوت حسب زي ما تسميها. طعمها حلو ولذيذه وفيها كلها فيها قيمه غذائيه حلوه قوي قوي، مدخله فيها شويه حاجات بيديها طعم وغنى حلو قوي. يلا نشوف مع بعض ان شاء الله عملناها ازاي وزوقناها بالتزويق البسيط بتاعها ازاي. مع بعض النهارده حلوى البسكوت بطريقه حلوه قوي، بتبقى عامله زي قطع الجاتو كده، بنزودها تزويق خفيف جدا وطعمها حلو قوي جدا ولذيذه وبسيطه. هنا كده معانا بسكوت ساده، عامله حوالي 4 بواكب من البسكوت الساده بتوع الشاي العاديين خالص. تمام. ومعايا هنا هنشوف بقى مقاديرنا مع بعض كده واحده واحده. بسم الله الرحمن الرحيم. هنا معايا معلقتين من الجوز هند، تمام، معلقتين من الكاكاو الخام، هنا نص كوبايه من السكر البودر، والقرفه دي حسب الاحتياج، بتحب القرفه حط، مش بتحب القرفه مفيش منها مشكله. نحط هنا معلقه من القرفه، معلقتين من اللبن البودر، ومعايا نص كوبايه من الزبده السايحه، ومعايا معلقتين كبار من القشطه. وهنكمل العجينه حسب ما يحتاج معانا باللبن. اول حاجه مع بعض ان شاء الله كده، بسم الله الرحمن الرحيم. كده هناخد البسكوت بتاعنا وهنجيب الكبه بتاعتنا ونبدا نطحن مع بعض. هنحط مع بعض هنا البسكوت في الكبه بتاعتنا ونبدا ايه نطحنه لحد ما ننعمه خالص زي الرمله كده بالظبط. فانا احط هنا البسكوت بتاعي، هضربه برضه عشان بس ايه ما اعملش وش معاكم في التصوير. هعجنه، هضربه في الكبه لحد ما اتطحن خالص زي الرمل كده، ونكمل مع بعض ان شاء الله طريقه الحلوى البسكوت بتاعتنا. كده بقى بعد ما طحنا البسكوت بالمنظر ده كده ونعم خالص معانا بالمنظر ده كده، هنضيف هنا عليه بقى في قلب الكبه برضو او ساعات تنزليه من الكبه وتعملي بره الكبه براحتك خالص، بس انا بس بسهل عليكي الدنيا. هنا حط معانا هي إيه، معلش دي كوبايه من السكر، مش نص كوبايه من السكر البودر، وحسب التحليه زي ما انت عايزه. تمام. نص كوبايه من السكر البودر. هنزل معايا بالقرفه ولبن البودر مع بعض. لو انت برضو مش عايز تحطي القرفه مفيش منها مشكله، ممكن تستغني عنها خالص، ما بتاثرش خالص في الوصفه، بس اللي بيحب القرفه ممكن يحبها في الطريقه دي. هنزل معلقتين كاكاو الخام، مش المحلى، كاكاو الخام معلقتين كده كبار حلوين كده، وجوز هند برضو ديت برضو اضافه من عندي، اللي مش عايز يحط جوز هند ولا القرفه مفيش منها اي مشكله خالص. وهنزل معايا بنص كوبايه من الزبده بتاعتنا السايحه، كله كده مع بعضه في قلب الكبه بالمنظر ده كده. وبرده دي زياده برده من عندي القشطه، بتدي طعم حلو قوي معاكي وبتدي وصفه حلوه، بتدي قيمه غذائيه حلوه قوي. هنزل كده معلقتين من القشطه، تديها طراوه ونعومه حلوه جدا. في حاجات تستغنى عنها القشطه ممكن، بس القشطه طبعا بتديها طعم حلو، او القرفه والجوز هند، ده حاجه ترجع جدا. لو انت عايز تعملها نفس ما انا عاملاها كده تبقى حلوه. تمام. هاخد بقى معايا في الكب، هضرب الخيط ده كله مع بعضه، واللبن ده اخر حاجه خالص انا هفكر احطه. اما اشوف قوام العجين الاول عامله ازاي تحتاج لبن، احط حبه بحبه لحد ما قوام العجينه معايا يبقى كويس ومتماسك معايا. بصوا انا كده ضربت اهوت، هتحس ان قوام العجينه معايا البسكوت معايا مش عايز ايه تقيل، مش عايز يمشي من المنظر ده كده. هجيب معانا اللبن وهنزل بكميه يعني معلقه بمعلقه صغيره كده. هنزل اول قيمه كده معلقتين من اللبن، متكتريش، تمام، عشان هي ايه فيها قشطه وفيها زبده
انتوا مش محتاجين نحط لبن كتير. اضربها برضو معايا، واذا احتاجت لبن حطي معلقه بمعلقه. بسم الله الرحمن الرحيم. بصوا كده قوام العجينه معايا. انا كده بقى هجيبه هنا عشان هو ايه، عشان عايزه احس بقوام العجينه في ايديا. هجيب بقى الطبق بتاعنا وابدا انقل هنا ايه معايا عجينه البسكوت بتاعتنا. بسم الله الرحمن الرحيم كده نخلط كله بقى كده مع بعضه بايدينا عشان نشوف انت، عشان مش عارف مش هحس ان بقوامها، هي في الكبه مش هحس بقوام، لكن انت لما بتعجني بايديك هتحسي بقوام العجينه معاكي. محتاج لبن مش محتاج لبن، ده كله هتحسيه بقوام بايه، بدرجه حراره ايديك. تمام. هبدا انزلها هنا في الطبق معايا. بسم الله الرحمن الرحيم كده. بصوا حتى تلاقي لسه في ايه بسكوت تحت اهو. هنزل كل الكميه. اي حاجه موجوده تنزليها، نزلوها كلها. انا بس ايه بنزل كل موجود معايا في الكبه عشان ده كلها قشطه وبسكوت، يعني حاجه ايه غاليه، ومش كل حاجه غاليه، فاحنا ايه منسيبش اي حاجه خالص. بصوا كده بقى معايا همسك بقى بقوام ايديا كده وابدا اعجن معايا. ما قدرتش احط لبن، حطيت بالظبط يعني ربع كوبايه، اقل من ربع كوبايه لبن. تمام. هبدا بقى اعجن كده. هشوف حتى الكبه ما كانتش ايه طايله البسكوت دوت اللي هو الناعم ده كده. بص لما عملت بايدي هي كده شكلها مش هتحتاج ان شاء الله لبن، انما ما شاء الله حلوه قوي في ايديا اهي. بصوا بدات تلم خالص معايا اهي. القشطه بتديها طراوه وطعمها حلو جدا. تانية لحد ما اضيع شكل البسكوت خالص، خليها كلها عجينه واحده متماسكه. بصوا مش هتحتاج لبن خالص، يا دوبك خد اقل من ربع كوبايه لبن. لو انت مش هتحطي القشطه هتاخد معاكي نص كوبايه لبن، لكن القشطه بتديها طراوه مع الزبده ما شاء الله عليها يعني. بصوا اهي. تاني بقى اعجن خالص فيها لحد ما اضيع لون البسكوت ده خالص منها. هي كده تمام. انتوا شايفينها كده مش هتحتاج معايا ولا نقطه حتى لبن، كده هكتفي جدا بيها. واجيب بقى الاسترتش بتاعنا عشان نبدا مع بعض ايه نشكل مع بعض حلوى البسكوت بتاعتنا. كده بقى اي بص صينيه مربعه صينيه مدوره عايز تعمليها فرول بلاستيك مش منها، بس انا بسهل عليكي الدنيا. لو عندك قالب كيك زي ده كده ممكن تجيبي ونحطي عليه كيسه من البلاستيك بالمنظر ده كده وندخله بالمنظر كده جوه. نجيب العجينه بتاعتنا. بصوا العجينه بتاعتنا يا جماعه، بس عجينه البسكوت عامله ازاي. واروح نازله بقى هنا كده وابدا افردها معايا في القالب وتتكي عليها عشان تطلع ايه حته مستويه كده. عايزه تجيبي ستريتش وتلفيها رور مفيش منها اي مشكله. تمام. انا بس بسهل عليكي الدنيا، ودي برضو تبقى حلوه جدا معاكي. تمام اهي. بس اهم حاجه بقى ايه تتكي بس عليها كده وتخليها كلها ايه حته واحده اهي، من هنا ومن هنا كده. قافله بالكيسه كده. حتى ما تيجي تقلبيها تتقلب معاكي بكل سهوله كده بالكيسه. بتغطي بس ايه بايدك كده، حطها بس في التلاجة كده قيمة 4 ساعات ولا حاجة تشد معاكي. تمام. نيجي مع بعض نقدمها مع بعض ونشوف هنسويها ازاي. في التلاجة معانا على فكرة سبتها اقل من يعني ساعتين بالظبط، جو ساعة فتعيد تمام معاك. ونبقى نطلعها كده من الكيسة. بصوا كده ما شاء الله. هنيجي تطلعيها بكل سهولة معاكي. تمام. نجيب بس طبق معانا، نجيب بس طبق ايه عشان نقلبها مع بعض. تمام. بسم الله الرحمن الرحيم كده. بسم الله. الكيسة بتتشال بكل سهولة خالص. انا عندي بقى هنا حته شوكولاته كده انا مسيحاها. تمام. حاطه عليها معلقه من الزيت. بصوا مسيحاها كده. هبدا انزل بيها ايه كده على الوش معانا كده، وابدا ايه افردها وهي ساقعه بالمنظر ده كده. طعمها
طعمها بتبقى حلوه قوي وجميله ولذيذه. بس اي شوكولاته عندي انزلها، بتنزل بقى من الجناب كده، طعمها حلو قوي. ممكن ما عندكيش شوكولاته، ممكن تعملي اللي هي الصوص الشوكولاته الاقتصادي بتاع اللي احنا بنعمله مع بعض برضو، بس يكون تقيل شويه، تقيلي شويه. تمام. وتروحي بقى ايه عاملاها بالمنظر ده كده. كده حطينا الشوكولاته بقى، هنزل بقى ايه انا حته صغيره خالص من الشوكولاته البيضاء، هنزل بها انزل بس كده بخطوط عليها كده عشوائيه بالمنظر ده كده، يعني مش لازم اي شكل، بس ايه كده يديها شكل ويديها ايه طعم برضه. قطعه صغيره خالص من الشوكولاته البيضاء. ما عندكيش تكتفي خالص بصوص الشوكولاته زي ما انا قلت لك كده، يكتفي جدا معاكي. يعني الشوكولاته ديت خام ديت بتبقى رخيصه، يعني قطعه ما شاء الله، يعني قطعه تعمل لك كميه محترمه بالمنظر ده كده. كده خلصنا الحلوى البسكوت بتاعتنا بطريقه حلوه جدا. عندك بقى شوكولاته شيبس، ايه تبداي ايه هتزودي كده فيها، بيدي طعم حلو وشكل حلو معاكي. كده بقى خلصت معانا حلوى بسكوت بطريقه قوي حلوه قوي تعجبك باذن الله وتنور وضاك. اتمنى تجربيها بمقادير بسيطه جدا تعجبك ان شاء الله. تعملي لايك وشير، تفعلي الجرس لكم مني كل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.